السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة معلم المنازل الخاص بالعقارات. كنخدمو في هذه البراطم الاقتصادية بمدينة الدار البيضاء. ان شاء الله كاع اللي شاف هذا الفيديو تابونا معنا. القناة مازال جديدة، درناها في هذا رمضان ان شاء الله باش نحققوا الشروط باش نولي نترزقوا منها ان شاء الله. انت دير لينا غير abonner وما تفعلش الجرس. كما كتشوف هاد البراطم فيهم جوج بيوتا وصالون، كوزينة وحمام. هادو كاينين في المناطق هنا قريبة للدار البيضاء، الدخلة تاع سباتة. هادو خاص غير المستفيدين، أصحاب الهدم أو أصحاب الترياب. كما تشوفوا راه يلا داز ليها الزليج، مازال تا الماستيك ما داروش، مازال l'enduit، مازال يركبوا البيبان، يعني مازال chantier جديد. اليوم 13 شهر 4. ما تنساوش تابونا معنا اخوتي كما قلت لكم باش نجيبوا غير الشروط. هاد القناة راه نبقاو ننزلوا فيها كل يوم تنجيبوا الشروط ان شاء الله تكبر ونوليو ندير فيها اعلانات ان شاء الله. كما كتشوفوا راه مازال هذيك حلا ال plafond راه دايز بالقفص، يعني خدمة عادية، سكن اقتصادي وصافي. نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو وشكرا.